كميت صنعوا كبرات خطاتلتي نزعلت زبلنايو حديث زينا نفصامتاتن إدنا قريبنا لنا كتكاتلو بخبر عدل ألفا ناي دهساس كوبانيا أب إيرترا زكايدو زلو دهساس عوت رخبت كمز السلاسل يقلص ألو ألفا ناي دهساس كوبانيا نتا أب إيرترا زكايدو زلو دهساس زميلكت حبريتا زرقحو يركب بمسارت اتزارقحو وزركب زلو حبريت أب كبابيتات كركاشن عناقولن حجون لعول عقن زلو كوبارن ورقن كمز رخبة بزرزر أب حبريتو قليس يركب ألو كوبانيا دهساس ألفا أب زحلفة سلسة أوارح زكايدو كمز عينت ناي دهساس كونتات لعلت خالق وان زرخ ورخبطات عبيد زتابعن كم زخنا بمحبار إذن دحساس كوبانيا كاب دحساسنا عدنا كسجاجر عبدر كوخت بس حجركب كم زلوا حدا كاب تطاقيس وزركب زلوا حبرتايو إيرترا بزتعدلتو تسقطات ذهب تمت هاجر كوينا أب إيرترا اتناي عدنا مع خن زنبر أبز حج وان لعل عسر تشومنتنا دحساس كوبانيا تاتون أب كبابيتات قاشبار كان دحساس نتفتنا كايدو يركب اللو أبز تزرقها حبرتاو اللعول عقن معدنات يركبوا خمز اللون كحبروس أني حمنا اللون ألفا ناي دحساس كوبانيا أبز حج وان رخيب زلو لعل زخنا عقن ورقن كوبارن نيرترا قصالو غعزو عبي صقطات بمخانو امداي فاينانسن قطباو ندرعي خخوت تسفا تنابيرو ليركب منغست ايرترا ناي عدنا مداي كاب غزناب زدرخت ارزي انعبي يركب كم زلو زفلت كوينو از زينا دمان حزبي ايرترا زحقو صبصاب كوينو يركب بريزيدنت إساياس أفوركي نفولي لو تشاينا أبقرنا أفريقيا تقبيلو زراريبو بريزيدنت إساياس أفوركي 10 مياديا 2026 دحر قطري أم مقبل أغايش دندن نفولي لو تشاينا أبقرنا أفريقيا نا أمباسادر هو تشانغچون تقبيلو أبهلو زوباتات زاتا كوركلت أو زباون قديات سفيح زاتا كايدو بريزيدنت إساياس نعودت أمباسادر هو تشانغچون أمريكيتو أمونغو إيرتران تشاينا نزلو استراتيجيكاوي متأثار زيادة زدلدد مخانو دحري مبراه كلت أم وجنات أقدم الناس زوهم زواوي رجعت المريات لمعات إيرترا بحبر كسر حزلو وتسفا قليسو أمباسادر هو تشانغچون بوغانو ناتي إيرترا محبرا وفتحي أم رجعاتن أبها جرات الكازاي مئتاون مختال كابتان باترن كاروتن بوليتيكا ناس أزخون حريا بوليتيكا مسمر مختال مسزبل زيك يروي زي عنك أف مرجع حزباو جنبارني ديمقراطن فتح منجستي إيرترا بزخون منجدي تشاينا مسمولو أخبرت مرجع إيرترا نتي مسرح التقبلن التخبرن مخانا بمجلات أبلعلي إيرترا زكاية زلو بين أو قرابة ريكم التقاومن كم زي تقبلن بمجلات دحر حجي أبلعلي هاجر إيرترا ولا أبتو ودب حبرات هاجرات زبهال ودو نقوداي إيرترا أمريكيتو زقبر بوليتيكاو علقن الجدان لاقيباتاتن كم زي تقبلن إدما جنبار كوينا كم نفسات أميتا كم اتكلا خلم بمسمارن زلاقي سلامن شركناتن وتاوي أبركتو اختقبر دلو نتا كم اترقاقت أسميرلو كينيا فرنسان سممع متحبار مكلخال تفراريمان اتن 5 عامتات صنحو التحداس حيل كينيا ابسطا بحري مكفال سليان معقاب سلامن ملاش حدغان سلطانا تكنولوجين كلت فرنسا ختركب زحجز مخانو تغاليصو ابالات بايتو كينيا مصرا امززام كركبن كلو استات 800 سراويت فرنسا بمسارات تسممع حبراوي لممنا منباسا اتيم كم زلو تغاليصو فرنسا أمبرا أفريقيا صمدو مكلخال أبتو سخلو زلا أوان كابزوبا معراب أفريقيا تخلط أبز سقاقرولو زلا أوان إز سممع نزقرب وتهدراو متحقاز نصور مال اختزاق مت مخانو تنتنت بوليتيكاي قلسو سمين كوريان سلسة معلتات صنح زوريا فتنة أطوار كلاستر تتوقاسي رئيسا وق زلوهم بالستيك ميسايلات مصارة نفرتي سرعاتاتن إلكترومagnetic أطوارن كاربون فايبر بومباتاتن زتقال لمخانو قليتا بمسارت مع خنزينا اتهاجر اتم كلاستر رئيسا وق اب نيكلاراوي عقمي زلوهم هاسنج 11 بالستيك ميسايلات استسعولو مخانو من مسناي روسيا اسكاندر زمساسل ديزاين زلوهم من تحت قومت زلوهم مزوار زخؤلون بررا زلوهم مخانم قليتان بمسارت سمين كوريا اتم ميسايلات لعل صفحي زلوهم نتاق حيلي تتقيمم كاب 6 سنة بحامشتا كساب 7 هكتار زصفحاتو علاماتات نابحا مخشت كقنسو 5 قليتان اتي فتناتات نتي زقصلو زلو وطري زاقول لحوينو منيستر قديات وصاي سمين كوريا ندو كوريا آزيا تتصابعيت سألايت هاجر كبل أبزحا لفوصالستي أبزحا ومدار قليسو زخبركم تعزتنا نحجي زبلنا يوم زينات أبزازيونا لنا أبزل لكم موسانا قزي إن داتمننا أبزل الفيديوهات كبزحكم سابسكرايب زي قبركم سابسكرايب كتقبروا بخبرنا عدم